لا تخاف. هذا باعوا، هاي السيارة الصفراء هي الجائزة. باعوا، شفتوا هاي السيارة الصفراء؟ هي هاي الجائزة. مو زين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي، اليوم عندنا حلقة جديدة من قناة الرحال، قناة الترفيه والألعاب. أرجو منكم أن تعطونا لايك واشتراك في القناة، دعما منكم نقدم لكم كل ما هو جديد. وياكم محمد جيم في الحلقة الثالثة من الدراجات. يلا إن شاء الله اللعبة نساعة، نختار المرحلة هاي بحلقة الثانية، الحلقة الأولى لعبناها، هاي الحلقة الثالثة. يلا يلا، هاي الحلقة الثالثة. ندوس هاي، هسه قامت تبدي اللعبة. شو ندوس؟ ندوس هاي على مود شوي استعجل. هاي ليش؟ ما خلوني امشي. يلا يا ولك. ها شو هالقلب؟ حتى عظمه تكسر. شو هذا خفي؟ اوه هاي وين طبيت؟ اكو نفق جوا. اوه راح انقلب. يابه يابه، الدبل ما تنزل كل علوه. باع هذا نفق. شفتوا؟ انا جيت فوقه. قلبته قلبته، شفتوا؟ باع هذاك هم انقلب، خلي الدراجة تسوق وحدها. يلا هو يلا الدراجة تكمل بداله. يلا يلا يلا، خلينا نشوف بما حنفوز باللعبة. اذا نفوز ايش يعطونا؟ يلا ولك يلا امشي. باعوا شلون اخليه يرقص. شفتوا؟ يا ابويا خرجت خرجت يابا. زين بعد عدل بس خرجت. ما رجعوني منين ما انقلبت ولحد الان. يلا يلا شوي استعجل استعجل، لا تخاف. هذا باعوا، هاي السيارة الصفراء هي الجائزة. باعوا، شفتوا هاي السيارة الصفراء؟ هي هاي الجائزة. مو زين يعطوني سيارة صفراء اخر موديل. هذا لو شوية كان قلبني من الدراجة. هسه اصبر لي اصبر لي، اذا ما قلبك لو حرموه تجي تضربه على راسه. هسه شوي استعجل استعجل. هذا لو شوي وقع عليه. هسه شفتوه؟ باع خليه يرقص. اوه هاي وين؟ جو النفق. شو الكاميرا جو النفق. طاح عشان طار. اول مرة اشوف لو شوي كان قربت. اوه لا تنسون لايك واشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. واي واحد حب هاللعبة رابط تحميل اسفل الفيديو. هاي اللعبة تشتغل على اي حاسبة. يلا واو واو واو، خليه يرقص. خليه الدراجة ترقص، مو هو اللي يرقص. خليه يعلق. يلا خليه يعلق. واو واو، ارجع لي ورا انا اخليه يعلق. هسه اشوفكم. شفتوا شلون خليته يعلق؟ اوه شو هاي خرجت من المزمار. زين لو شوية. واو شلون. اوه شفتوا انا خليته؟ يابه شو خل اشوف هاي. يابه شو ما ضربت بهذا السمين. يلا عادي، ها هي التجربة للعلم. هاي اذا واحد اجى طاير وضرب بهاي شو يصير بيه؟ يلا يلا يلا. هاي اذا انضرب بهاي الحديدة نكسر اسنانه كله. باعوا هاي وين الحديدة، اجى طاير وكسر اسنانه، شو يصير بيه؟ يضرب بدون اسنان، يروح للدكتور، يروح يزرع له اسنان، يسوي له وحدة ذهبية. الدراجة شلون ترقص، حتى الصالون صاحت تنشلع. يلا يلا، هاي وين؟ كل ساعة طب النفق. هسه وقتك. يلا يلا يلا. خليته باع شلون خليته يلوف. شفت الدبل؟ يلا يلا يلا. يابه لو شوي. هاي صعب اللعبة، بس اطب بيها قبل اخسر. يلا يلا باو، ها هي توجه وكسر اسنانه، يحط وحدة ذهبيات. طلعت هاي. شو الدراجة قامت تمشي وحدها. يلا وصلنا لنهاية الحلقة، لا تنسون لايك واشتراك في القناة، دعما منكم نقدم لكم كل ما هو جديد. اذا واحد حب هاي اللعبة رابط التحميل اللعبة اسفل الفيديو، لا تنسون تفعيل زر الجرس.